الشاشة واضحة يمكم شباب هسه؟ نعم دكتور. نعم راح دكتور نبدي واضح. نعم دكتور واضح. السولفرات اللي راح نشتغل عليها هو سولفرين يشتغلن على موضوع الفايبريشن، اللي هو الأول هو الموديل اناليسيز، والثاني هو الهارمونيك ريسبونس. اوكي. بالنسبة ان انتم تعرفون هاي الخطوات مال الحل تعلمتوها بالبرامج السابقة وبالسولفرات السابقة الخاصة بالهيت ترانسفير او بالستراكشر. خطوات الحل هي تبدأ من الانجينيرنج داتا، واكيد تعلمتوا عليها الجيومتري، شلون تسحب الجيومتري، وبعدين تدخل على السولفر الاساسي والموديل وشلون تسوي مش وشلون تخلي باوندري كونديشن. فاحنا راح نبدي مباشرة، راح نسحب الجيومتري مالتنا. راح ناخذ جيومتري بسيط حتى ما نعقد الموضوع، ونشوف عليه شلون نستخدم هذا البرنامج بعملية تحليل الفايبريشن. بعد أن سحبنا الجيومتري ندخل على الموديل. الجيومتري مالتنا مثل ما تشوفون بسيطة، عبارة عن قطعة معدنية بطول معين وثيكنس، وراح نجري عليها تحليل الإجهادات. بس قبل ما نجري عليها تحليل الإجهادات نتناقش بمجموعة مصطلحات اللي هي احنا نعرف. ما اعرف انتم اكيد ماخذين الفايبريشن، دخلتوا بموضوع الفايبريشن لو انتم ما عندكم هذا الموضوع حاليا. دكتور أخذنا. اي الفايبريشن يتعامل ويا الاجسام اللي بها حركة اهتزازية او دورية تتكرر نتيجة لقوة خارجية او نتيجة لاهتزاز الجسم نتيجة لحركته نفسه، اذا كان هو بداخله حركة، او نتيجة قوة خارجية. فنشأت من هذا الدراسة أو من هذا الموضوع مجموعة مصطلحات، من ضمنها اللي هي الناتشرال فريكونسي أو التردد الطبيعي للجسم، والمود شيب أو الديجري أوف فريدم. فنريد نعرف هذني شنو بالنسبة لكم، يعني شنو معلوماتكم عنها. أول شيء نبدي بالديجري أوف فريدم. من يقدر يعطيني فكرة عنه؟ دكتور هو عدد مر عليك الحركات يتحرك الجسم. مر عليكم هيك مصطلح؟ اي نعم دكتور. اي شو يعني؟ عدد الحركات ممكن يتحركها الجسم، بعد وإذا مثلا أكثر من حركة بس اثنيناتهم نفس العلاقة مرتبطات فهذا يعتبر 1 degree of freedom. إذا عندنا حركتين وكل حركة ما لها علاقة بالثاني فهذا 2 degree والى آخره. طيب دكتور هو درجة الحرية للنظام السيستم كامل، مثلا يعني إذا يتحرك بأكثر من محور هذا إلى أكثر من درجة حرية، بشرط إنه زين. المحاور يعني ما تكون نفس الشيء. زين، نجي على الناتشرال فريكونسي. الناتشرال فريكونسي شنو هو؟ أو التردد الطبيعي. دكتور هو خاصية للمادة أو للجسم، وتعتمد على الستفنس وعلى الماس مال الجسم. صوتك شوية دا يقطع، ما أعرف، ممكن تعيد الكلام مالتك؟ دكتور هي خاصية للجسم، إذا حسب تعريفه بالإنجليزي أنا حافظه أنه هي the property of elastic body. It's a constant number depending on the mass and the stiffness. غير سجاد أكو أحد يعرف لنا الناتشرال فريكونسي؟ هو نفس ما قال سجاد إنه هو خاصية للمادة. يعني اهتزاز طبيعي نقصد به إنه جسم يعني يعطي مثلا فورس مرة واحدة مو إنه حصلت عليه قوة
يبقى يصير باهتزاز، هذا هو الناتشورال فريكونسي مالته، ولازم يكون عندنا يعني بالمادة ستيفنس. طيب هو خاصية من خصائص السيستم المنظومة وليس المادة، خاصية من خصائص النظام. يعني قد تكون عندك منظومة من يعني هيكل تكون من عدة أجزاء، وهذا إلى ناتشورال فريكونسي تعتمد طبعا على كثافته، تعتمد على توزيع الكتلة هذه، تعتمد على الأبعاد مالته، فيكون عندنا ناتشورال فريكونسي، فهي سيستم بروبرتي خاصية من خصائص المنظومة، وتكون قيمة ثابتة. طبعا قد يكون للمنظومة أو للجسم هذا تردد طبيعي واحد أو أكثر، ما محددة عدد الترددات الطبيعية، لكن في الغالب احنا نستخدم أو نطلع تردد طبيعي واحد في الغالب، لأن المنظومات اللي نتعامل وياها منظومات بسيطة فتطلع لها تردد طبيعي واحد، لكن ممكن أن يطلع للمنظومة أكثر من تردد طبيعي، ويتزايدا من أقل قيمة إلى أعلى قيمة، ممكن يكون عدد ما لا نهائي من الترددات الطبيعية. لكن ضمن دراستكم أنتم تأخذون منظومات بسيطة فنطلع لها تردد طبيعي واحد. هذا أحكي بالنسبة للدراسة النظرية اللي دا تحكوها، لكن هسه راح نشوف بالبرنامج هذا ممكن يطلع لنا أكثر من تردد طبيعي. زين شنو الفائدة من هذا التردد الطبيعي؟ ليش أدرس أنا القيمة مالته شو أسوي بها؟ فيها فائدة؟ دكتور حتى تعرف انه مثلا من هاي السيستم يتعرض الى مثلا فد قوة خارجية حتعرض الى تردد او اهتزاز خارجي، حتى ما يوصل التردد هذا الخارجي ويا التردد الطبيعي، لانه اذا وصل حيصل عندنا حالة رنين، هاي الحالة احنا دائما نحاول ما نوصل. زين. إذن قيمة التردد الطبيعي أحتاج أعرفها حتى أتجنبها وما أخليها القوة الخارجية مالتي أو القوة المسلطة ما تتساوى ويا التردد الطبيعي، لأنه راح يصير عندي حالة الرنين مثل ما قال زميلكم، وراح تصير عندي حالة الرنين. طبعا هي حالة غير مرغوب بها، ممكن تسوي لي حركة غير منتظمة بالمنظومة، غير مسيطر عليها، تسبب نويز أو قد تسبب فشل المنظومة بالكامل. نجي نشوف احنا شلون راح نتعامل وياها بهذا السولفرات. السولفر الأول قلنا اسمه الموديل أناليسيس، والثاني هو الهارمونيك ريسبونس. الموديل أناليسيس هو يتعامل فقط ويا الترددات الطبيعية للمنظومة، ويطلع لي قيم الترددات الطبيعية والمود شيبس وأشكال الاهتزاز. زين. البرنامج الثاني لا، يتعامل لي ويا القوة المسلطة الخارجية وطريقة العفو تأثير القوة هذه، وين راح يعني التردد مالتها ايش قد قيمته ممكن ندخله، ونشوف هاي القوة راح تسبب لي رنين لو ما راح تسبب لي رنين، وين المكانات اللي راح يصير بيها شيء قريب من الرنين أو هو الرنين نفسه. فاليوم راح ناخذ الموديل ونشوف طريقة الحل مالته. هذا هو السولفر. أول شيء راح نسويه مثل ما تعلمنا دائما هو خطوة المش. نسوي المش مال المنظومة مالتنا أو مال الجسم هذا. أوكي. وبعدها نجي نخلي الباوندري كونديشن. أروح أشر على الموديل وأخلي الباوندري كونديشن مالتي. إيش عندي يعني هنا؟ أنا عندي لود وعندي سبورت. لود هنا بهذا السولفر ما عندنا، يعني ما راح نخلي قوة خارجية. ليش؟ لأنه التردد الطبيعي ما يعتمد على قيمة القوة الخارجية، هو خاصية من خصائص الجسم أو المنظومة، فإحنا راح نخلي لها فقط سبورت، فيكس سبورت، ونثبتها من جهة معينة اللي هو هذا الشكل أو هذا الوجه، فيس واحد، راح تكون سائبة من الجهة الطرف الثاني. هذا الفيكس سبورت. أوكي.
طبعا قيمة التردد الطبيعي تعتمد أيضا على طريقة التثبيت، بس راح نيجي نشوفها بالتفصيل. ونروح على الاناليسيس سيتنج. هنا بالاناليسيس سيتنج يعطيك الماكسيمم مودز تو فايند، هذا أول رقم اللي هو يعني عدد أشكال الاهتزاز اللي راح أنت تريد تدرسها، يعني كم شكل من أشكال الاهتزاز، يعني كم نمط راح يتحرك به هذا الجسم. وطبعا بكل نمط راح يطلع لي تردد طبيعي قيمة تختلف عن الباقيات. فهو الديفولت مال البرنامج ماخذ عدد الترددات هي 6، أو عفوا عدد الأشكال أو المود شيب هي 6. احنا ممكن نزيدها ممكن نقللها حسب ما نريد. راح ناخذ احنا 10 ونشوف الترددات الطبيعية اللي راح يطلع لنا اياها لأول 10 ترددات. لقينا الموضوع ممكن يكون بها عدد كبير من الترددات الطبيعية. وبعد ما ثبتنا وطينا عدد الترددات اللي نريدها نروح نأشر على السولف حتى يبدي برنامج بعملية الحل مالته، ونشوف النتائج اللي راح يطلع لنا اياها. نروح على السوليوشن نشوف هنا طاني هذا الجراف اللي يمثل الترددات الطبيعية من أول واحد إلى أخير واحد، أوكي، وقيمهن كلهن. طاني من أقل قيمة اللي هو أول واحد، الأعلى قيمة راح تكون هي برقم 10. طاني أيضا هذا الجدول اللي دا أشوفه بالجانب، إنه المود الأول هو قيمة التردد مالته أو التردد الطبيعي مالته هالقد، المود الثاني هالقد، إلى أخير واحد المود العاشر قيمة التردد الطبيعي موجودة قدامنا. طبعا هسه احنا راح نشوف شلون راح نقوم بعملية نطلع على طريقة الاهتزاز أو المود شيب اللي دا يهتز به الجسم هذا. نروح على هذا الجراف، رايت كليك عليه واختار، اقول له select all، اختارهم كلهم. بعدها اقول له رايت كليك مرة ثانية، اقول له create mode shape results. اوكي، هسه سوالي total deformation، اعطاني نتائج مع total deformation لكل مود شيب. لاحظ هسه اول واحد المود شيب مالته شنو هو؟ رقم 1. الثاني المود شيب مالته هو رقم 2. الرابع 4. العاشر 10. فإذا كل مود شيب راح أشوف طريقة الاهتزاز وأشوف الناتشرال فريكونسي قيمته وياه. فأضغط عليهن وأقول له evaluate a result، رايت كليك طبعا، evaluate all results. طلع لي هسه كل مود شيب، هذا المود الأول الثاني الثالث وهكذا، كل واحد ومقدار الاهتزاز أو مقدار الديفليكشن اللي دا يصير به، العفو، مقدار الديفليكشن وطريقة الاهتزاز. طريقة الاهتزاز شو راح أعرفها؟ أشغل الفيديو مال الحركة مال المود شيب الأول مثلا، راح أشوف شلون دا يصير عندي الحركة، شلون دا يهتز الجسم. الثاني أيضا راح أشوف طريقة الاهتزاز. طبعا ويا كل مود شيب دا أشوف أني الناتشرال فريكونسي مطيني إياها هنا بالجراف هذا اللي دا نشوفه. هسه هذا المود شيب الثاني الفريكونسي مالته 77.66 هرتز، واللي هي موجودة أيضا بهذا الجدول، موجودة بالجراف كقيمة. نجي على الثالث، هذا طريقة الاهتزاز مالته راح تكون بهالشكل. هذا المود شيب الثاني والفريكونسي مالته هذا. السادس هذا مثلا، العاشر. فكل مود شيب وبطريقة اهتزاز وبتردد طبيعي خاص به. هاي لحد الآن خلصنا الحالة الأولى. نجي هسه نغير طريقة التثبيت للقطعة هذه ونشوف شنو تأثيرها على النتائج مال التردد الطبيعي. إذا نشوف هسه احنا خلي ببالنا النتائج
مثلا التردد الأول كان 22 بهاي الحالة، العفو 21.05، الثاني 77، الثالث 131، الأخير 1161. نجي نشوف هسه إذا غيرنا طريقة التثبيت شلون راح يصير عندي النتائج. فأثبتها من طرفين، حثبتها أضيف الطرف الثاني هذا، فصار عندي two faces يعني مثبتة من جهتين، هذا الطرف والطرف الآخر اللي هو هذا. زين، هسه نقول له solve. ونشوف النتائج. نطلع نرجع على المود شيب. المود شيب هذا هسه مثلا الأول هنا صار 134 الفريكونسي نتيجة لأنه غيرنا طريقة التثبيت فتغير التردد. الثاني 367، العاشر كان 1100 صار 1920 وهكذا. نجي نشوف على طريقة الاهتزاز مال كل واحد. هذا الأول المود شيب الأول، شوف هسه احنا القطعة مثبتة من الطرفين، هذا الطرف وهذا الطرف، وبالتالي تهتز بهاي الطريقة. المود شيب الثاني هذا، هاي بقية المود شيبس أو طرق الاهتزاز اللي موجودة، وكل وحدة بها ناتشورال فريكونسي خاص بها. زين، هسه نجي نسأل احنا الجسم من يهتز عادة، يعني هيك هاي القطعة هسه موجودة عندي ويصير بها فايبريشن، بيا مود شيب راح تهتز بأي واحد من عندهم، الأول الثاني العاشر. من يقدر يعطيني جواب لهذا السؤال؟ فهمت السؤال لو؟ تقدر توضح بغير لا. صيغة؟ يعني هسه هذا الجسم ده يهتز بالمود الأول، هاي طريقة الاهتزاز، بالثاني بالثالث. زين، هو عادة بيا مود راح يهتز. يعني أنا هسه هاي القطعة جيت اعطيتها فد صدمة وظلت تهتز، بيا مود راح تهتز من هاي المودات؟ الأول. شلون عرفت بالأول؟ السودانية مثبتة من طرفين. أي أي يعني الحرية مالتهم مال اهتزاز لولي فوق لولي جوا. زين، وبقية هاي المودات لا شنو فائدتها؟ البقية أكو مود ثاني هذا اللي يصير بيه يعني اهتزاز مثل الموجي كأنه بس على خط أي واحد على امتداده. هذا أي. كان عنده أكثر من قوة يحتاج عليه من صفتين، يعني يصير عنده أكثر من تأثير مو بس تأثير واحد. واحنا بدنا نقول ماكو قوة هسه، احنا بدنا نضيف صدمة هو يعني إذا وده صار يبقى هو يهتز. يعني مو شنو صدمة طريقة واحدة. الاهتزاز؟ إذا صدمة واحدة فهو يعني الأول بس. في الحقيقة هو ممكن يهتز الجسم بواحد من هاي المودات أو المود شيبس، أو يمكن يهتز بأكثر من واحد في آن واحد. يعني ممكن يهتز بكومبينيشن من الأول والثاني، الأول والرابع، الثالث والعاشر. ممكن يصير باهتزاز عبارة عن كومبينيشن بين واحد أو اثنين أو أكثر من هذه الترددات أو عفوا هاي الأشكال الاهتزاز اللي نشوفها. بس لحد الآن احنا آه كملنا السولفر الأول. نجي على السولفر الثاني نشوف شلون راح نستفاد من آه هذه النتائج اللي طلعناها هذا السولفر بحل السولفر الثاني.
شباب بس 5 دقائق من رخصتكم، بس أدور على الفيديو مال هاي الحالة حتى أعرض لكم إياه.
الشاشة واضحة قدامكم شباب؟ هذا الفيديو هسه موجود قدامكم تشوفوه ولا لا؟ اي دكتور واضح. ماشي. هو نفس المحاضرة مالتي، بس شيك وياكم الصوت إذا يوصلكم أو لا. تسمعون الصوت هسه حاليا؟ نعم دكتور. دكتور الصوت بالفيديو ماكو، صوتك بس نسمعه. نعم ماشي. بس احنا أول شيء راح نبدي بالترددات الطبيعية اللي طلعناها بالبرنامج قبل شوية. الترددات الطبيعية اللي طلعناها بالموديل اناليسيز راح نخليها تكون هي انبوت للبرنامج الثاني اللي هو الهارمونيك ريسبونس. عملية الربط بيناتهم تتم عن طريق ربط الانجينيرنج داتا والانجينيرنج داتا، الجيومتري والجيومتري، حتى تجيني شنو؟ تجيني نفس المواصفات. ايش خليت اني للانجينيرنج داتا هنا؟ شو اختاريت المعدن؟ شنو مواصفاته؟ راح تجيني نفسها بالبرنامج الثاني. الجيومتري كذلك بالبرنامج الثاني، والموديل أيضا أربطه نجيب الهارمونيك ريسبونس مرة ثانية، وراح اختار المفروض نتقن سوري. بس دقيقة خليني أشوف الحل لهاي المشكلة وأرجع لكم. أوكي نرجع هسه على الموضوع مالتنا. هي في الحقيقة لازم من أسحب البرنامج اللي هو الهارمونيك ريسبونس، أربطه مباشرة ويا الخانات اللي أريد أربطها نسويها. أسحب الهارمونيك ريسبونس، لا تنتبهون عليه شوي شباب إذا الفيديو واضح قدامكم.
أسحب الهارمونيك ريسبونس وأنزل على الانجينيرنج داتا جيومتري والموديل. لاحظ إنه أشرهم باللون الأحمر معناتها راح يربطهم بين البرنامجين. أفلت الماوس هنا راح يرتبطون مباشرة، راح يطلعون مرتبطين بالبرنامج الثاني. أوكي، هسه عندي الهارمونيك ريسبونس انربط ويا الموديل عن طريق الانجينيرنج داتا الجيومتري والموديل. أجي أدخل على الموديل هنا أو على السيت اب مالته. زين دكتور، شو تتوقع نفس السيت اب القديم؟ يا سيت اب قصدك؟ يعني من سواء البداية بس الموديل صار عندي سيت اب، ليش ما اربطها مع السيت اب؟ السيت اب ذاك يختلف. السيت اب ذاك ينطيني فقط نتائج، او السولفر ذاك يعطينا فقط الناتشرال فريكونسي. هنا السيت اب لازم انطي قوة خارجية بالهارمونيك ريسبونس بها تردد معين حتى اشوف تأثير هاي القوة، ايش راح تسبب لي من ديفليكشن، ايش راح تسبب لي من رنين او ما يحدث رنين، اجهادات شقد. هاي تعتمد على القوة، والقوة ما اقدر اسلطها بالموديل، لازم اسلطها بالهارمونيك ريسبونس. لذلك ما اقدر اربط السيت اب ويا السيت اب. نجي على الموديل هنا، احنا مثل ما شفنا قبل شوية هذا الموديل والنتائج مالته. هذه كان عندي طبعا طريقة التثبيت هي من طرفين، هسه احنا مثبتين الكانتيليفر او السبورت هذا البيم، وعندي هاي النتائج مالته. هذا التردد الطبيعي الاول وهذا التردد الطبيعي الاخير، فهذا هو الرينج اللي راح اشتغل عليه. وين راح ادخل هذا الرينج؟ راح ادخله بالانالايسيس سيتنج مال الهارمونيك ريسبونس. هذا الهارمونيك ريسبونس يريد من عندي رينج مال الترددات، من اصغر رينج هو ماخذه عاده ديفولت 0. أنا أصغر قيمة للترددات عندي 134، وممكن آخذ 130 أقل قيمة، يعني حتى يكون 134 ضمنها، يعني مشمول بها. فأروح على التردد الأول أسوي 130 هرتز، والتردد الأعلى راح يكون حسب النتائج اللي هنا اللي هو 1920، وآخذ 1921 خلينا نقول حتى ما نروح بعيد وما ننطق بعيدة عن الموضوع مالتنا. هذا التردد الطبيعي الثاني. السوليوشن انترفال هسه راح نجي نشوفه شنو هذا عدد النقاط اللي الكيرف اللي يطلع لي اياه، يعني خلال كل يعني هذا الانترفال ايش قد يقسم، 10 تقسيمات، 20 تقسيم، 100 تقسيم. هسه راح نجي نشوف شنو تأثيرها بالحل. نجي هسه على السبورت. السبورت هنا لازم انقله، لان هسه انا بديت برنامج جديد. برنامج جديد لازم اخلي لود ولازم اخلي سبورت. فاروح على السبورت اضيفه، لازم نفس السبورت ذاك. يعني انا البيم بالموديل شلون ثبتها هنا بنفس الطريقه. فاثبتها من طرفين، هذا الطرف الاول وهذا الطرف الثاني. اقول له ابلاي، واجي اخلي اللود مالتي هنا مثلا فورس، والقوه هذه راح اخليها على واحد من هاي السطوح. اختار الجيومتري مثلا السطح العلوي هذا، واجي اخلي قيمة القوة واتجاهها. قيمة القوة خلينا نقول 100 نيوتن فرضا، والفيس انجل مالتها 0. زين، لاحظ انه هسه لما الفيس انجل 0، لاحظ هنا بالجراف ايش طالع عندي؟ طالع عندي القوة للأعلى مثل ما نشوف بالسهم، وهنا هذا المعلومات اللي كاتبها عن القوة الريال بارت مالتها هي 100 imaginary 0. يعني بيها تو كومبوننت هاي القوة، واحدة ريال واحدة imaginary. الريال قيمتها 100 والايماجينري 0، كل الكومبوننت مالته 0.
إذا نريد نغير اتجاه القوة، طبعا هنا بما أنه القوة هي ترددية فيها تردد، فماكو داعي يعني أغير اتجاه القوة، لأن هي أصلا هي reciprocating، أو خلينا نقول تغير اتجاه، هي بشكل ساين ويف أو كوساين ويف. يبقى الفيس انجل شنو تأثيرها؟ الفيس انجل إذا ماخذيها بالفايبريشن أو لا ما أعرف، أنا هسه إذا أخلي أي قيمة للفيس انجل راح يتغير قيمة الكومبوننت مال القوة، راح يصير بها اتجاه باتجاه الريل بارت راح تقل قيمته، واتجاه الايماجينري بارت راح تزيد قيمته. يعني خلينا ناخذ مثلا زاوية 20 فيس انجل، شوف هنا تغيرت قيم القوة، صار عندي الريل بارت 93.9 والايماجينري بارت صار عندي 34 نيوتن بوينت 2، وهكذا حسب قيمة الفيس انجل راح تتغير اتجاه القوة، العفو قيمة القوة. الاتجاه مالتها هنا اقدر اغيره من هذا الاسهم مثل ما بنشوف، بس قلت هسه هو حاليا ما يأثر، لأنه العملية عندي يعني القوة هي أصلا ترددية. دكتور بس الاتجاه مال القوة منين غيره؟ الدايركشن، هذا عندك الدايركشن، تأشر هنا وتغير هذه اتجاهات الأسهم، تضغط عليها راح تتغير اتجاه القوة. تمام. نجي على الحل مالتنا، هسه راح ننطي سولف ونشوف ايش راح يطلع عندنا من نتائج على القوة اللي موجودة هسه، قيمتها 100 نيوتن، القطعة مثبتة من طرفين، واحنا اخذنا الريسبونس مالتنا او العفو الرينج مالتنا، قلنا من اقل قيمة 130 هرتز الى 1920 هرتز. نجي على السوليوشن نشوف النتائج اللي راح نستعرضها. مثلا نعطي total deformation النتيجة الأولى، نشوف الفريكونسي ريسبونس، هنا عندنا عدة أنواع نعطينا، يعني الاستجابة الترددية ايش تصير عندي بالنتيجة للقوة المتذبذبة هذه، من إجهادات، من total deformation حنشوفهن، ستريس وهكذا. ونجي نقول له evaluate all results. هنا طبعا لازم تحدد البادي اللي تريد انت تقيس عليه التوتال ديفورميشن. هنا ايضا لازم تحدد بالفريكونسي ريسبونس الاول والثاني، تحدد السطح اللي انت تريد تختبره، هذا مثلا السطح خلينا نقول، وكذلك هذا الثاني ايضا نختار هذا السطح، ونقول له solve او evaluate our results. اوكي، هذا الديفورميشن مالتي اللي يصير نتيجة لهاي القوة، والفريكونسي ريسبونس هذا اللي هو هنا دا ينطيني الامبليتيود والحركة. يعني شنو الامبليتيود؟ هنا دا ينطيني مقدار الديفليكشن اللي دا يصير ويا كل تردد. نلاحظ احنا الترددات اللي طلعت عندي من 309 إلى 1920، هاي هي الترددات المؤثرة. لاحظ انه 130 ما أثرت بهاي القوة، يعني هاي القوة ما كان لها تأثير عند التردد 130، لكن عند التردد 300 بدأت عندي التأثير على الديفليكشن وعلى الإجهادات مثل ما راح نشوف. فالفريكونسي 1 أو الفريكونسي الأول، فريكونسي ريسبونس العفو، هو ده ينطيني شكل الكيرف ناتج عن عملية الاهتزاز. هذا الكيرف شو يمثل؟ يمثل الامبليتيود، يعني مقدار الإزاحة اللي يقوم بها الجسم ويا كل تردد، ويا كل تردد. هسه نلاحظ انه هذا الرينج قسم لي إلى
إذا تتذكرون من رحنا على الأناليسيس سيتنج قلنا الانترفال ايش قد يقسمه؟ قسم لي 10 تقسيمات، هذه 1 2 3 4 6 7 8 9 10 10 تقسيمات. لكن هاي ال10 تقسيمات يعني ما موضحت لي شكل الكيرف لأنه موصلة بيناتها بخطوط مستقيمة، فأقدر أروح على الأناليسيس سيتنج وأغير هاي ال10 أسويها مثلا 50. يعني مو كان مع 10 نقاط بهذا الكيرف راح يطلع لي 50 نقطة بهذا الكيرف. أجي أسوي evaluate all result مرة ثانية أو solve. أوكي، ونجي نشوف هذا الديفليكشن بقى نفسه، لكن الفريكونسي ريسبونس نشوف الكيرف مالتنا شلون تغير شكله وعدد النقاط تتغير. بعده مو كلش واضح لكن أحسن من الكيرف الأول. هذا الكيرف الثاني يمثل لي الفريكونسي ويا الامبليتيود بالميجا باسكال، هاي الإجهادات هنا، ونشوف إنه ويا كل تردد إيش يصير عندي من إجهادات، وين تصير أعلى إجهادات يا تردد يا تردد. هاي النقاط اللي لازم أتجنبها حتى أتجنب مناطق الرنين اللي قلنا عليها إذا تتذكرون، لأن إحنا أعلى إجهادات أو أعلى أمبليتيود راح يكون ناتج هو عن الرنين اللي دا يصير أو التوافق اللي دا يصير بين القوة المسلطة الفريكونسي مالتها ويا الفريكونسي أو ناتشرال فريكونسي مال السيستم أو مال المنظومة. أكو أحد عنده سؤال لحد الآن أو في شيء أعيده مو واضح؟ دكتور بس الفريكونسي ريسبونس هذه إيش ليش فيه؟ سوينا مثلا هو أول وثاني؟ مو الأول شو أخذنا إحنا الأول؟ أنا من أنا اختاريتهن إذا تتذكر. هذا أي الفريكونسي ريسبونس الأول أخذته ديفورميشن، يعني ال يعني التشوه اللي دا يصير بالجسم أو خلينا نقول الديفليكشن ايش قد يصير بإزاحة. والثاني أخذت الإجهادات الستريس، ممكن تاخذ اكسلريشن، ممكن تاخذ سترين، يعني أي شيء أنت تريد تدرسه تريد تطلعه بشكل كيرف ممكن تطلعه من هنا، تختار أو تختاره من هنا وتروح على تلقاه بالنتائج. فأول واحد اختاريته يعني هو كان الديفليكشن اللي هو صار رقم 1. الثاني أخذت الستريس فصار هو رقم 2. أوكي، طبعا اثنينات أنت لازم تحدد البودي، يا جزء من البودي أنت تريد تدرسه، السطح العلوي، السطح السفلي، السطح الجانبي، أو قد تريد تدرس نقطة معينة تشوف هذه إيش يصير بيها من إجهادات أو من ديفليكشن. فتحدده قلنا من خلال تأشر على الجيومتري هنا وتختاره على الرسم وعلى الجراف. هذا هسه أشوف هنا من ضغطت على الفريكونسي ريسبونس قال لي أنت مختار هذا السطح اللي لون لياه باللون الأخضر، يقول لي أنت إذا تدرس هذا البادي. الثاني أيضا نفس الشيء، نروح على الجراف يقول لي أنت إذا تدرس هذا السطح. ممكن تغيره طبعا لكن يحتاج أنه تسوي له أما إديت إذا يقبل الإديت، أو تمسحه وتختاره مرة ثانية من خلال الفريكونسي ريسبونس. مثلا هسه أريد أختار السترين، أروح على السترين أحدد السطح وين، سطح مثلا أختار هذا الجانبي مثلا وأقول له بيا اتجاه تدرس لي باتجاه الإكس، باتجاه الواي، باتجاه الزد وهكذا. هسه هذني ماخذينهم باتجاه الإكس، اتجاه الإكس. ممكن أنا أختار مثلا باتجاه الواي، أقول أنا ما أريد هذا السطح باتجاه الإكس، أريد باتجاه الواي. شوف ليش دا يصير بي باتجاه الواي، وأقول له evaluate results ونشوف هنا الستريس أو العفو السترين الكيرف مالته شلون دا يصير.
وين المناطق اللي دا يصير بيها أعلى سترين، اللي هي لازم أني أدرسها وأشوف احتمالية أن تسبب لي فشل بالمنظومة أو تكسر، أو يعني ممكن تسبب لي كراك ويستمر هذا الكراك ويسبب لي فتيج بعدين. فمن هذا الباب إنه إحنا ندرس هاي الطريقة اللي هي الطريقة الثانية أو السولفر الثاني اللي هو اسمه الهارمونيك ريسبونس. أوكي شباب؟ واضحة دكتور، تمام، ماشي. شكرا. دكتور، كل المعلومات اللي نحتاج مثلا النتائج اللي نلقاها كلها يعطيناها بالسؤال مو؟ العفو، ما سمعتكم لأنه كان عندي مشكلة بالمايك. كان عنده سؤال شباب؟ دكتور سألتك إذا مثلا بيعطينا سؤال المطالب مالتنا، يعني حدد لنا شغلات، كل الشغلات اللي نحتاج بيها مو؟ نعم. احنا راح تمام. إن شاء الله سأبلغ أستاذ مصطفى ينشر لكم الأسئلة مال السنوات السابقة حتى تطلعون عليها مال هاي المادة، وتشوفون الأسئلة وتشوفون طريقة يعني حتى يكون عندكم فكرة شنو هي شكل المطالب اللي تجي، و يعني آه، تركزون عليها بأثناء حلكم للواجبات. أكو سؤال بعد شباب عيني؟ أوكي. ما أعرف إذا أستاذ مصطفى موجود ويانا حتى ياخذ الحضور. يمكن مو موجود أستاذ مصطفى. ثواني بس نشوف أستاذ مصطفى إذا أخذ حضوركم أو لا حتى تاخذون راحتكم.
دكتور ها هي قادر لوش اكو بعد. دكتور موجود؟